السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الصيدلية للجميع. اليوم راح نتكلموا على واحد الموضوع مهم بزاف واللي يقلق الأمهات تاوعنا، خاصة بالنسبة للأطفال الرضع اللي عندهم 3 أشهر فما فوق. وشنو هو الحل الأمثل للسعلة تاعهم؟ الحاجة الأولى المهمة اللي لازم نعرفوها باللي الطفل الصغير كي يسعل حاجة طبيعية، لأنه داخلة في الجهاز المناعي تاعو. معناتها كي يسعل تقدري تخليه يسعل، وحاجة مليحة للجسم تاعو لأنه راح يدافع على نفسه ضد الميكروبات وضد الجراثيم. فقط حاجة مهمة لازم نعسولو الحمى، ما لازمش تطلع الحمى فوق 38 ولا 39. إذا فاتت الحمى وطلعت معناتها كاين مشكل، وهنا لازم نتخذوا إجراءات ولازم نروحوا للطبيب. إذا ما كانش الحمى نقدروا نمدو ديكالمو كيما هذا زيال. هذا الدواء عبارة عن ديغوت قطرات نمدوها للأطفال ابتداء من 3 أشهر. هادوما نمدو لهم من 5 حتى 10 قطرات الصباح، 5 إلى 10 عطناش، و5 إلى 10 قطرات في الليل. هادوما يستعملوهم من 3 شهور حتى العام. يقدر يستعملهم الرضيع من 3 أشهر حتى العام. فوق العام وش نمدو؟ يعني فوق عام يقدر ياخد هذا الدواء اللي هو اسمه بروسبان. نقدر نمدوه 3 مرات في اليوم، ملعقة صغيرة على الصباح، ملعقة عطناش، وملعقة في الليل. هذا من عام حتى يستعملوا حتى عامين، 3 سنين، 4 سنين، يعني حتى لي زادولت يستعملوا هاد السيرو. يعني ناجح بزاف بروسبان. ويقدر بالنسبة للسعال اللي عنده علاقة بالحساسية نستعملو توكيد هذا خاص بالسعلة اللي تجي في الليل. خاصة كاين أطفال صغار يسعلوا في الليل بزاف، في النهار قاع تلقاه ما يسعلش، غير يلحق الليل يبدا يسعل بزاف. الحل لهذا السعال هو توكيد، خير من بروسبان وخير من أزيال. نروحو للسعر. هدايا يدير 65,000، بروسبان يدير 59، وهذا يدير 54,000. وربي يجيب شفا ان شاء الله.